المفاجاة هي اننا غادي نركبوا عليهم بالسروج. اليوم راه نهار spécial مركوب فيه العزوه وقيصر بالسروج. هي اول مرة غادي تسرج. سنا الحاج، هذه راه اول ركبه فوق قيصر غيركب عليه قيصر. السلام عليكم الحباب وتحياتي لكم. اليوم قيصر اول مرة غادي نديروا عليه السرج. تبعوا هذا ال vlog هذا باش تشوفوا رده الفعل ديالو، حيت كاينين جدوعه وخيل ما كيقبلوش السرج، وكاينين خيل اللي غيجيهم السرج عادي. فنتمنى من الله قيصر يولف السرج ويجي عادي باش ما يكرفصناش بزاف في الخدمة. زائد غادي تركب معاه العزوه، وتا هو اول مرة غادي نديروا ليه السرج عندنا. للاشارة الخوش، العزوه انا سميتو الحصان المعجزة. كاع الاطباء قالوا لي هذا العود ما عمرو يبرى، حيت هاد المشاكل اللي عنده دازوا قبل منه خيول وخيول وخيول وما براوش، وكان المصير ديالهم الجزار او لا تقطعت لهم الرجيله ديالهم. فتبعوا هاد ال vlog هذا باش تشوفوا العزوه بسم الله ما شاء الله كيفاش ولا، وتشوفوا رده فعل قيصر، والله يدير الخير. تبارك الله على السي مروان وعلى السلامة اخويا، والله يجعل كل شيء مبارك ومسعود. ايوا انا الخوت مريوينه والجديد، الله يسهل عليك. تحياتي لخويا مروان. دابا انت فرحان اليوم مروان، خاصنا نفرحوا معنا الجمهور. عرفتي شنو هو؟ اليوم غادي نخرجوا قيصر وغنخرجوا العزوه، وغتبين لي واطلق لي الابتسامة. الفرحة ديال الموطور والفرحه ديال القيصر. الله يدير الخير، سير الله يسهل عليك، الله يجعل كل شيء مبارك ومسعود. راه اي واحد في هذا العالم قلبه طيب وكيبغي غير خير الناس وما فيش الحسد، راه غيسهل عليه الله. غير هو خاصو يضرب تماره ويخدم ويخدم ويخدم، راه ربي لا يضيع اجر المحسنين. دابا الخوت غادي نخرجوا العزوه وقيصر نضربوها لهم باحسن عومه، باش في العشية ملي يبرد الحال راه كاينه واحد الحرارة بسم الله ما شاء الله نركبوا عليهم. والمفاجاه هي اننا غادي نركبوا عليهم بالسروجه، حيت قيصر والعزوه بجوج اول مرة غادي يتركبوا بالسروجه هو اليوم، والله يدير الخير. وهذا الموطور عندك شحال من زهر اخويا، اما جاو الحباب من مكناس وغنخرجوا قيصر. تحياتي لصحابي، تحية لعائلة الخلطين، وتحية لصحابو، تحية لبابي الخيول، ها بابي ها هو. تحية لخويا الحسن ومرحبا بكم، الله يدير الخير، وتحياتي للحباب كاملين. وهذا راه قلنا ليه زير معانا، خدم لينا قيصر، خاصو يخدمو، راه ديك الكريشه راه غيحيدها على الركوب. كاين مرحبا مرحبا اخويا. ياو جمع معنا راسك مروان. دابا القبيلة ديالكم اخويا الحسن منين دابا الاصل؟ خويا مكناس، القبيلة ديالنا تيقولوا لها دوار زوال زخيته. مشرفين. منين جيتو دابا؟ حنا جينا من مكناس. تبارك الله. لا قلت لك من تما منين جيتو دابا؟ تما منين وجه؟ من القبيلة ديالنا. والله يبلغ المقصود. الله يسهل داكشي اللي جيتو على قبلو نحاولوا نقضيو معاكم باش ما كان. والله يسهل عليكم، وتحية لبابي. الله يدير الخير. عمر تا خويا ما بغيتيش تكيس علينا، شك غادي قاصد مول 18 اخويا. اخويا نخرجوا جدع اخويا. وراني اللي قلت لي ركب عليه، اللي قلت اشرف ركب عليه. الله يعمرها دار في واحد الميزان خيالي. وللاشاره الخوت راه باقي عتني، يلا غيجيب في الرباعيات. هاد الشدة جابهم قد قد، جابهم قد قد باش ياك بدا كيفشش على الرباعيات. جاب ثنيات ورباعيات سبحان الله العظيم. ما إيه كاينش والله شهر يدير بيناتهم. والله يدير الخير. والله الا انا اللي كملت ليه الخدمة. وكيفاش تا دابا الشك بحال باغي طيح الكواري. لا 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 زعما كاين عاد جدع حاجر قيصر زعما. لا ما تمشيش مع مول 18 واخا عندك النظرة عاوتاني راه تيكوان هادشي. الجري الجري راه جدع قيصر راه ما نخافوش عليه. للاشارة الخوت ان قيصر اول مرة غادي يتسرج، اول مرة في حياته غادي يتسرج بسرج كبير وغيتركب به. كنت واحد النهاريه درت به واحد الريل، ولكن اليوم اول مرة غادي يتسرج وغادي يتركب بسرج كبير. مروان السلام عليك والحباب كاملين والجميع الركاب ديال التبوريد. صافي دابا نمشيو عند العزوه غيركب عليه اسامة. تحية لبا خالد خونا وحبيبنا. عمر راه ما تكيسش علينا والو، نقادو ليه الشاش واحد الدرجة سبحان الله العظيم في هذا العود ركبت عليه تبارك الله. حبشات. ايوا الاوراق اللي حتى مليح كاين ناس تاع الشرطة وكذا. لا قلت لك الاوراق وراني ناده به في دار السلام. ايوا راه كل حاجة وعلى البلاصة. الله يدير الخير تبارك الله. فيه قدار خيالي تبارك الله. عمر جي حداه. دابا راه بزاف الناس كيقولوا لي ان الخير راه ما كيبيناش التليفون، كيجيو عندنا للدار. عمر تكون فيك شي مترو 8 و 78 ولا مترو 80 76. ما داش دابا الا جيت انا من لا والو، تبارك الله، خيرات مولانا. تبارك الله على السي عبد المالك صاحبي. هادو راه النهار الاول جاو على اساس les balades، دابا راه ولاو وحدين من العائله. مرحبا بكم الدراري، وتحية للسي عبد المالك البطل سليماني. عبد المالك ياك اخويا، غتركب عند سليماني نسرجوا لك انت. الله يدير الخير، مرحبا بكم. اما تجيبوش حدا مول 18 غيغطيه. اي والله يدير الخير، راه كنضحكوا الخوت. انا هاد الجدع عندي هو احسن جدع في العالم بالنسبة لي انا. اخباركم الخوت؟ دابا تقولوا لي قيصر باقي صغير، قيصر راه مازال غيدير واحد العنق، مازال غادي يتصاوب، حيت راه كيقول لك الزرق تيجمع فم. الله يدير الخير اخويا. ولا تزادت عاد بزا بركه، راه خير. عاود بوريقات وكدوكا، راه جدع ديال 3 سنين، راه كاين القدار ديال بصح، وحنا راه ماشي مساخيط، الحمد لله، حنا راه مرضيين. الله يدير الخير. هاي اول مرة غادي تسرج السهاله. شوف شوف، نعطيك ال garantie على السهل اولدي، وانا عارف هذا السرج ديال 90 ياك. تبارك الله. طرابيه نضمنها لك انا بالفور يا الشيفور، ولا كان عامر افريقيا راك غتركب عليها مروان. ايوا هكاك الخير، خيط دير شوية ديال القدام، رخيط ديري، رخيط ديرها خالد، هذا رخي باش يمشي عند خوه. voilà شو السهاله، تبارك الله، تقول عاود عندو 100 عام. اجي العزوه فينا، وراه تا هو خاصو يتسرج. تبارك. الله يصلح الجميع. انا الحباب تا العزوه كيتسرج، الله يبارك. اليوم راه نهار spécial مركوب فيه العزوه وقيصر بالسروج. الله يدير الخير، الله يبارك. عمر راه قريب لك جدع اخو، ايه ولا تحقرنا ولا شي حاجه. واخا مروان تا هو قليول، راه جدع راه معاونك يا مروان. الله يدير الخير وتحياتي لمروان خويا. الناس راه كيصحبوك، راه يلاه عرفتك مروان واقيلا من 2008. 2008 كنتي معايا فاش مشيت لدار السلام. تبارك الله، تبارك الله، 20 عام ديال المعرفة. ايه والله يدير الخير. يقول في 2005 تقريبا، هذاك هو الحساب. انا قلت لك 2008 كاع. اي والله يدير الخير. وسير هكاك مروان، انا راضي عليك. سليماني تصوت، تبارك الله تعالى. انا العزوة تا هو مسيكي، الله يدير الخير. ابو دريس تحياتي. مرحبا بالحباب كاع اللي بغاو يجيو يفوجوا عندنا هنا، مرحبا بهم. ايه والله يدير. سمعتيني، احنا موجودين حاضرين ناظرين. واش بالك في قيصر ابو دريس؟ انا راه صدمني. وقيصر اخويا شوف هو ولد الدار، الحمد لله كاع اللي دخل عندنا هنا لهاد الدار هادي كيخرج بخير وعلى خير. حنا بلاصة القراية هادي، واللي بغى يقرا وبغى يفوج مع راسو مع بو دريس مرحبا به. سير الله يدير تحية الخير. للحباب. واتكل على الله المقدم. الاسود ابا، الله يبارك. تحياتي الخيل وتحياتي الركابه، الله يبارك. وسيروا ديروا واحد ورا واحد الدراري، ودفعوا الخيل الدراري، دفعوا الخيل تتوما، جيو معاهم درجه قاصح. جيت شي درجه اخرى عمر. شو العزوه، شو العزوه مسكين. اجدع تبارك الله، ساهل، الله يبارك. العزوه اللي بسم الله ما شاء الله. شو الرجيله تبارك الله، مبقاتش كتعواج كاع، الله يدير الخير. وكون على بال. هذاك المحرك اللي داز عمر يهز يدو وقيصر صاحبو غيضربو ويرجع. سنا الحاج، هذه راه اول ركبه فوق قيصر غيركب على قيصر. دابا راه قيصر غيركب على قيصر، الله يدير الخير. هو صافي. الحباب اول مرة الامور طيبة وداك الشيء زوين ولله الحمد، ما غنقويوش عليه، راه غير هذا الشيء راه خير تبارك الله. المرة الجاية ان شاء الله غتبقاو معنا étape par étape، تتشوفوه مركوب شي موسم، وعلاش لا المباراة ان شاء الله، الله يدير الخير. سير يلا. على سلامة مروان، مروان البطل. لا ان شاء الله غيكون بخير، باقي خاصة الخدمة ان شاء الله. ولكن راه بالنسبة لاول مرة بالسرج راه لا اله الا الله. الله يصلح. هما الخويلات داخلين يستراحوا شوية. الغالي تمرغ صحة التمريغه، يدخل قيصر تا هو نوبتو باش يحيد العيا. زيد على سلامة البطل خويا سفيان، الله يحفظك خويا، الله يسهل عليه. الله يحفظك. اجدع كنتي شي صغيور. صغيور تبارك الله، خرج فيه خير مولانا. الحمد لله. ديما ولكن راه شوف كاين الاصل. كاين شريف. تحية لمروان، مرايوين ناضي. تحياتي للعائله. نبدا لي الجع، نبدا لي. وراه غيكون معنا ان شاء الله في المباراه، لا قسم الله. لا ولكن غنتقاتلوا مع، راه باقي الوقت شوف. على ثاني مرة ولا شوف شي حاجة. ثالث مرة. غير من هادشي. ثاني مرة. ثالث مرة، ثالث مرة ركبنا عليه المرة الاولى والمرة الثانيه. جوج مرات ركبنا عليه، الثاني وهذه الثاني. هذه الثالثة. عطاك هادشي الثالثه. الثالثه. عطاك هادشي كاش بغيتي احمد. خير. مع البرقي. ركبنا معاه مع البرقي وركبنا عليه الركبة الاولى وهذه الثالثه. الثالثه. ثلاثة المرة. الحمد لله عاملي ربح عاود غادي جدع شريتي صغير وخرج. وغادي تركب معاك في المباراة. معاك في المباراة والخير الحمد والبركة. لله. الحمد لله. اللهم لك الحمد. يا والله يدير الخير. اجدع تا هو تخدم ولله الحمد لله بخير، تبارك الله على بو عثمان. ها هو هذا كان راكب عليه عماد في المنصوريه، ركبنا عليه في العقله، ركبنا عليه في مديونه. ناضي تبارك الله. الدهم ديال واحد الصديق عبد السلام، البرقي ديال خويا عثمان، بسم الله ما شاء الله. ايوا العبدي جا من مولاي عبد الله، الله يدير الخير. على سلامته، على سلامة المشاكيس، الله يدير الخير. بقى فيها شي بريريت ديالها تاهي مع الحباب دابا ان شاء الله. اش كاين قيصر؟